أهلا بكم. كيف يتمكن البعض من أكل أخطر الأنواع من الفلفل الحريف؟ الفلفل الحريف هو بكم في قناة المعلم. نرجو منكم الاشتراك فضلا وليس أمرا وتفعيل زر الجرس بهارات في العالم، ويتميز بفوائد عديدة، ولكن تحتاج لطرق معينة حتى تتمكن من أكله، خاصة أكثر الأنواع الحارقة منه. الفلفل الحريف يعتبر من أهم أنواع البهارات والخضروات في العالم، فهو مكون أساسي في العديد من الأكلات في أي مطبخ منزل على مستوى كل الثقافات. أيضا يعتبر ضمن العوامل في الأكلة التي تساعد على الهضم، ويعمل على تنشيط العصارة الهضمية. الفلفل الحريف له تأثير قوي جدا على الدهون في الدم وتقليله، ويعد منشط جيد للأوعية الدموية في عملية الانقباض التي تجعل الدم يصل إلى الأجزاء المختلفة من الجسم ضد الجاذبية مثل الرأس. يعتبر مطهر معوي وطارد للروائح الكريهة داخل البطن، ويفيد في حالة الربو والبرد والتهابات الرئة، ويعمل جيدا ضد الأورام السرطانية، ومنشط لتوليد الخلايا المناعية في الدم والطحال، ومنشط للأنسجة الليمفاوية. لذلك يعد واحد من أهم المكونات التي تساعد على تحسين جهاز المناعة بالكامل في الجسم. كيفية زراعة الفلفل الحريف؟ أفضل الأماكن لزراعة الفلفل الحريف هي الأماكن الحارة، وخصوصا الأماكن الاستوائية. غالبا في معظم الأماكن الاستوائية ينمو الفلفل الحريف طبيعا، الأيمن أنه ينمو في المناطق العادية الأخرى، وتحتاج ثمار الفلفل الحريف إلى يوم حتى تصل إلى مرحلة النضوج، ويفضل أن تكون التربة رطبة ودافئة وغنية بالسماد، ويمكن زراعة الفلفل الحريف في الشتاء، ولكن على شرط أن تكون هناك حماية له من البرد.